مساء الخير، عاملين ايه رأيكم في الجمال اللي انتوا شايفينه قدامكم ده في الفرن؟ استنوا بصوا بقى لما يطلع. هنعمل مع بعض النهارده فطير مشلتت. لو كل مره بتعملي الفطير ما بيظبطش معاكي وبيطلع ناشف قوي ومش طري ومش مورق، بعد الفيديو ده اراهنك انك هتبقي استاذه في الفطير المشلتت، ولو قدامك كميه كبيره جدا هتخلصيها في ثواني. هنعمل مع بعض الفطير المشلتت بطريقه سهله وبسيطه، واهم حاجه طريقه توريق. مفيش اسهل ولا ابسط من كده. لو هتعملي 100 فطيره مش هياخدوا في ايديكي وقت خالص. بس في الاول، لو اول مره تشوفيني فدي قناتي، اتمنى ما تنسينيش بالاشتراك وتفعلي زر الجرس عشان كل ما انزل فيديو جديد يوصلك. وما تنسيش بقى في اللايك والشير والكومنت، واهم حاجه السبسكرايب. وهستنى منك بقى الطريقه دي لما تجربيها ترجعي تقولي لي ايه الاخبار. يلا بينا نخش نشوف المقادير بتاعتنا النهارده. انا النهارده هعمل الفطيره الحجم اللي انتوا شفتوها دي. الحجم ده بياخد 3 كوبايات من الدقيق. تقدري بقى دي الصواني اللي عندي اللي هما بيبقوا التلاتة مع بعض، ده اكبر حجم فيهم. عايزة تقسمي المقاس ده على 2 هتستخدمي برضو 3 كوبايات دقيق. عايزة تكبري عن كده يبقى هتزودي الدقيق وتضعفيه، يعني بدل ال3 كوبايات هتخليهم 6 كوبايات. هما تقريبا ال3 كوبايات دول اقل من النص كيلو، ونص كيلو حوالي من 3 كوبايات ونص ل4 كوبايات. فانا مستخدمه النهارده 3 كوبايات، مقاسها حلو قوي على الصينيه اللي هي الحجم الاكبر حجم في التلاتة اللي بيبقوا فوق بعض. اهم حاجه بقى نخلنا الدقيق بتاعنا قبل ما هنستخدمه هننخله. دي كده الكوبايه التالتة هننخلها مع بعض. بصي بقى، الفطير المشلتت هما يعني مش مفيش مكونات: دقيق، ذرة ملح، سكر، مية، بس كده. هو ده اللي احنا بنعمل فيه الدقيق، هي دي عجينة الفطير كده. دقيق اللي احنا حطيناهم اهم 3 كوبايات، نخليهم هنحط عليهم ذرة من الملح، وهنحط عليهم معلقة صغيرة. ال3 كوبايات دي هياخدوا معلقة صغيرة ممسوحة من السكر، ده الملح، واحط السكر. ومجهزه الميه دي مش الميه من الحنفيه عادي، لان الجو حر، في الميه اصلا دلوقتي بتنزل من الحنفيه دافيه، فواخداها ميه من الحنفيه عادي او من الفلتر. مجهزه الكوبايه. الاول بقى هقلب الدقيق ده مع السكر والملح وذره الملح اللي احنا حطيناها، وهنزل بالميه بقى بالتدريج. انا تقريبا هستخدم، انا هنا بصي نزلت حوالي 3/4 الكوبايه. وهنعجن، ما تستعجليش في الميه. انا هنا في الوصفه دي اخدت مني حوالي كوبايه وربع من الميه. ال3 كوبايات اخدت مني كوبايه وربع من الميه، بس ده مش مقياس. ما تجيش تحطي ال3 كوبايات وتنزلي بالكوبايه وربع من الميه، لا. دي تختلف من نوع دقيق لنوع دقيق. ممكن الدقيق بتاعك ياخد اكتر، ممكن ياخد اقل، على حسب. فيعني استخدمي برضو، بصي يعني انا عارفه الدقيق ده انا بستخدمه على طول وبشتغل بيه على طول، وعارفه معياره ايه، بس برضو ما بنزلش بالميه مره واحده، لا. بحط الكوبايه جنبي وبنزل حبه حبه. طيب العجينه النهارده بتاعتنا عايزينها ايه؟ عايزين العجينه طريه مخدومه حلو قوي. واهم حاجه بقى يبقى فيها سنه بسيطه كده من التلزيق. بس اهم حاجه عجينه الفطير لازم تعجنيها حلو وتخلي فيها عرق. وهنشوف هنعمل مع بعض العرق ازاي بقى، وازاي تتاكدي ان العجينه بتاعتك كده تمام واتظبطت واتخدمت حلو ومش محتاجه ان انتي تعجنيها تاني. بصي بقى، هنا تقريبا انا كنت خلصت خلاص الكوبايه الميه اللي معايا، بس انا هزود شويه كمان. تعجيني بقى فيها حلو قوي. طبعا انتي لو عندك العجان هتحطي الموضوع ده في العجان، وبرده الميه تنزلي وهي في العجان، تنزلي واحده واحده كده لحد ما العجينه تلم معاكي. واهم حاجه تبقى طريه، يبقى الملمس بتاعها ناعم، ما يبقاش فيها التعاريج بتاعه قشر البرتقانه، ويبقى فيها عرق. تيجي تمسكيها كده وتمطيها تلاقيها بتمط معاكي شبه الماستيكه بالظبط. ده كده يبقى انتي عملتي عرق في العجينه. هنا انا بقول لك اهو الكوبايه خلصت، هحط شويه كمان ميه اهو. هنزل بقى بالميه، وهلم بقى كده تاني، وهفضل اعجن لحد ما العجينه تتشرب معايا الميه وتتعجن حلو قوي. اعجني بقى، ربنا يديك الصحه كده واعجني. بصي بقى هنا العجينه، بصي ده كده على العرق. بصي كده من كتر يعني مش اقل من 10 دقايق عجن. تيجي تفرديها، بصي العجينه طريه وبتمط ازاي. ده كده العجينه معاكي ناجحه. لكن لو جيتي فردتيها ولقيتيها اتقطعت معاكي ومش بتمط، لا، يبقى انت كده ما عجنتهاش حلو. ارجعي عجيني فيها تاني لحد ما تنعم خالص، وتيجي تشديها تلاقي فيها المطه ده، وان هي كده تمام بقى فيها عرق. هنلم بقى العجينه بتاعتنا كده، وهنجيب بقى طبق نضيف، وهنحط العجينه اللي احنا عجناها. هي مش بتتخمر، انا عايزه اريحها يعني حوالي نص ساعة كده. بصي العجينة رهيبة بجد.
هنسيب بقى العجينة بتاعتنا هنغطيها وهنريحها حوالي ربع ساعة نص ساعة، مش أقل، بس مش أقل من ربع ساعة. بصي تعرفي منين العجينة ارتاحت؟ بصي لما باجي احط صبعي كده العجينة معاكي ارتاحت، وتتأكدي ان هي كده بقت تمام وزي الفل. بصي فيها سنة كده من التلزيق بس مش مشكلة، كده كده التلزيق ده احنا يعني هتعرفي احنا هنتعامل معاها ازاي. هاخد بقى العجينة بتاعتي دي انا هعملها رول. بصي انا بوريكي ان العجينة ناعمة، العجينة ناعمة ومخدومة حلو. اهم حاجة يا جماعة في الفطير او في المعجنات انك تعجني العجينة كويس. هناخد بقى بصي رول، هنعمل ايه بقى؟ هنقسم الجزء اللي معانا ده العجينة كورة كبيرة قد البرتقانة، دي هتبقى الاساس اللي هنقفل عليه بقية العجين. يبقى واحدة كبيرة، وهنقطع الباقي كور صغيرة على قد الليمونة. يبقى هتعملي واحدة كبيرة قد البرتقانة والباقي كور صغيرة قد الليمونة. هنكورهم بقى كده ونقسمهم. طب انا الكميه اللي معايا دي عملت قد ايه؟ عملت 15 كوره صغيره، يعني عملنا 15 كوره صغيره، وواحده الكبيره اللي هي هنقفل بيها دي الكبيره يبقى 16. ده حلو قوي للمقاس الصينيه اللي انتوا شفتوها. لكن انتي لو هتحطي صينيه اكبر يبقى هتزودي كميه العجين عشان تزودي الكور، عشان الطبقات معاكي تبقى اكتر، ما تبقاش العجينه لو الطبقات اللي فيها رفيعه هتطلع ناشفه. فاحنا عايزين العجينه تبقى طريه وحلوه كده ومورقه، يبقى تزودي كده الطبقات. يعني المقاس اللي انا قلت اللي وريتهولك في اول الفيديو ده الطبقات بتاعته كده مناسبه وحلوه يعني وكافيه جدا. هنكور بقى ال 15 كوره بالطريقه اللي انت شايفاها دي، مش هتاخد بصي في ثواني، هتكوريهم كده. وبعد ما هنخلصهم هنروح بقى نحضر الميكس اللي احنا المادة الدهنية اللي احنا هنشتغل بيها. بس اهم حاجة بعد ما تخلصيهم هاتي كيس فوطة اي حاجة وتغطيهم، او لو المادة الدهنية كنت مجهزاها ادهني وشهم كلهم بالمادة الدهنية عشان ما يعملوش على الوش كده العجينة من فوق وشها ما ينشفش. فاما تغطيها يا اما بالمادة الدهنية اللي انت هتشتغلي بيها تمسحي عليهم كده على وشهم. طيب المادة الدهنية اللي احنا هنستخدمها النهاردة ايه؟ انا بستخدم ميكس حلو قوي قوي قوي. سمنة على زبدة على زيت، ده سمنة على زبدة سيحتهم مع بعض وحطيت لهم شوية زيت زي ما انتوا شفتوا كده، وهنزل بقى بمعلقة كبيرة مليانة من القشطة اهي، وهقلب كل ده مع بعض. جربي بقى الميكس ده كده حلو قوي بجد، احلى من السمنه لوحدها واحلى من الزبده لوحدها. حطي السمنه على الزبده، حتى لو ما عندكيش سمنه استخدمي زبده على زيت على معلقه قشطه. القشطه دي كمان القشطه بتاعت وش اللبن. هنمكس كل ده مع بعض ونضربه ونحطه على جنب. هناخد اول كوره كبيره، اللي هي اول كوره احنا عملناها اللي هي الكبيره، هناخدها بقى كده بصي، غطسيها بقى كده في المادة الدهنية كده، شقلبيها كلها، خليها كلها تتشرب من المادة الدهنية وتفردي. اهم حاجة بقى لما نيجي نفرد، انا عايزة كل كورة تتفرد تبقى خفيفة، تبقي انت شايفة الكاونتر اللي انت شغالة عليه يبقى باين. طب اتقطعت منك عادي، هتلاقيها مني بتتقطع وبتتخرم، مش مشكلة ان هي تتقطع، مش مشكلة ان هي تتخرم، اهم حاجة تبقى شفافة. هو ده اللي احنا عايزينه، عشان كل ورقة توريقة تبقى رفيعة، ما تبقاش تخينة، ما تحسيش كده ان رقات الفطير معاكي تخينة، لا احنا عايزينها رفيعة. وكل بقى ما انتي شغاله كل ما تحسي ان ايدك نشفت من الماده الدهنيه تبلي صوابعك كده وتفردي. بصي العجينه اتفردت ازاي، فيها بصي كام خرم عادي مش مشكله، بس اهم حاجه عندي ان هي تبقى رفيعه، تبقي شايفه الكاونتر من تحتيها. وبعدين هنسيبنا دي الكبيره هنسيبها، وهنيجي بقى جنبها ناخد كل كره صغيره نغطسها في الماده الدهنيه اللي معانا ونفردها. بصي بقى يعني بفردها، بصي بقت رقيقه ازاي، بقت تعتبر ان العجينه بقت شفافه اللي هي خلاص مش مستحمله فرد. هاخد بقى واحط فوق الكبيرة اللي احنا عملناها، وانتي بتحطيها لو في حتة بقى اتنت منك او حاجة بتفرديها كده زي ما انتي شايفة. هاخد بقى كل ال15 كرة اللي معانا الصغيرين هعملهم كده، هحطهم في المادة الدهنية وبعد كده هفضل افردهم. واهم حاجة انك تفرديها رقيقة خالص، تبقى بصي تحسي ان العجينة خلاص شفافة، اللي هي مش بتوصل معاكي المرحلة خلاص ان هي مش هتتفرد اكتر من كده. واقوم حطها فوق التانية زي ما انتي شايفة كده، حطهم كلهم فوق بعض. بس اهم حاجة ان الاساس ان اول واحدة انا حطيتها هي الكبيرة. بصي مفيش اسهل من كده، هنعمل ال15 كرة بنفس الطريقة دي كده. معايا المادة الدهنية تسقطي فيها، وايدك طول ما ايدك بتفرد وتحسي ان ايدك نشفت من المادة الدهنية اللي فيها تحطي ايدك في المادة الدهنية تاني وتفردي لحد ما هنخلص بقى ال15 كرة اللي معانا بنفس الطريقة اللي انتي شايفاها دي. بس اهم حاجة لما تيجي تفردي الطبقة لو اتنت منك ولا حاجة تفرديها.
اهم حاجه بقى، لو وصلتِ معايا للجزء ده في الفيديو ولسه ما نورتنيش بالاشتراك، ما تنسيش تدوسي على سبسكرايب، وما تنسيش تنوريني باللايك والشير والكومنت. هاستناكِ تجربي الطريقة بجد، لو جربتِ الطريقة دي مش هتشتري فطير مشلتت تاني من برّه، وهتعتمديه في البيت وهتعمليه في البيت، ما فيش أسهل من كده. الفطيرة دي حلوة أوي، تكفي من 3 ل4 أفراد، فيعني فطيرة محترمة. فشوفي بقى انت عدد افراد عيلتك كده قد ايه، وعايزه تضاعفي عايزه تقللي براحتك، عايزه تقسمي المقدار ده على صينيتين، اقسميه على صينيتين، اعملي كورتين كبار، وقسمي مثلا بقى 7 كور هنا و8 كور هنا، وبس الصينيه تبقى اصغر، وتعملي نفس اللي احنا عملناه ده، تخلي الكبيره من تحت وتفردي الكور الصغيره فوقيهم. بس كده هنفرد بقى كده لحد ما هخلص كل الكور اللي معايا. تعالوا نشوف بقى بعد ما احط الكور كلها فوق بعضها هنعمل ايه. هنا خلاص الكور كلها خلصت، هاخد اخر واحده دي كده هدهنها بمسحه زبده، وبصي هقفلهم كلهم على بعض. هاخد العجينه بصي بقى كده، هقفلها كده زي ما انتي شايفه، خليتها دايره كده متقفله كلها على بعضها. وهجيب بقى الصينيه اللي انا هسوي فيها، زي ما قلتلك ده اكبر حجم في الثلاث صواني اللي بيبقوا مع بعض مدورين. بس هبعد لكم كده الكاميرا عشان تشوفوا اهو. هاخد بقى بقيه الماده الدهنيه اللي اتبقت معايا وهحطها في الارضيه. طب يعني ممكن مثلا حد يقول ايه ده بياخد سمنه وايدام كتير ومادة. ما تخافيش، الماده الدهنيه الزياده هتلاقيها بعد السوا موجوده معاكي في الصينيه، وهوريها لك لما نخلص سوا. بتطلعيها وبتسيبي وخلاص، بتتخلصي من الماده الدهنيه اللي فيها. هنا بقى بصوا حطيت الفطيره اهو، ناقص حبة كده في الطاسة الصغنونة اللي انا بشتغل بيها دي. همسح وشها ومش هعمل حاجة، هسيبها بقى ترتاح تاني 10 دقايق ربع ساعة كده، غطيها وسيبيها ترتاح عشان لما نيجي نفردها تتفرد معايا بسهولة. هنا بقى بعد ما ارتاحت معايا بقى معلقة كبيرة كده من القشطة، وزي ما قلت لك دي قشطة وش اللبن العادي. هافرد بقى، بصي الفطيره بتتفرد ازاي. عشان الفطيره ارتاحت معايا، سبتها ترتاح 10 دقايق او ربع ساعه، بتتفرد بكل سهوله، ما بتقفلش على نفسها تاني. وانا بفرد كده بقى بمسح عليه على وشها بالقشطه. في الوقت ده انا لما سبت العجينه ترتاح كنت مشغله الفرن من تحت ومن فوق، هتشغلي الارضيه وهتشغلي الشوايه. انا عايزه الفرن يبقى سخن جدا. الفرن معاكي لو واطي او بيعلى وبعد كده بيوطى، الفطيره هتنشف معاكي. عشان الفطيره ما تنشفش وتطلع طريه، لازم تدخليه على فرن سخن جدا، يبقى شغال من تحت وشغال من فوق، وهتحطيها على الصاجه من تحت. الفطير ما بياخدش وقت، اقصاه 12 دقيقه، وبيكون يوم ما هيطول قوي ربع ساعه، وده بكتير جدا. انا عايزه الفطيره معايا تستوي بسهوله. يلا بينا، بصوا مشغله الشوايه ومشغله الارضيه وحطها على الصاجه اللي تحت دي. اول ما دخلتها تعالوا بقى نشوفوا مراحل السوا كده. بصوا بعديها ما فيش، بصوا بدأت تنفخ من الحروف، بتتنفخ من الحروف. هاخد لكم لقطة كمان تاني. بصوا بقى هنا نفخت ازاي، ده دليل ان العجينة معايا مورقة، بتنفخ كده فالعجينة كده مورقة. هنا بقى لما طلعت من الفرن، بصي بقى هتكلك عليها، بصي عاملة ازاي، وطرية طراوة نجاح ان الفطيره. بصي بقى الماده الدهنيه اللي متبقيه في الصينيه دي خلاص احنا سيبناها، فما تخافيش، حطي الماده الدهنيه الكافيه، والباقي كده كده هي هينزل معاكي في الصينيه. بصوا بقى طريه ازاي، عشان ما غابتش في الفرن. الفطير لو غاب في الفرن والفرن بتاعك ناره مش حاميه، فالفطيره مش هتبقى ناجحه معاكي وهتنشف. ممكن بقى تعملي فطيره الطاسه، احنا عملناها مع بعض، هتلاقيها عندي على القناه، هتقلبي كده هتطلع لك. عملنا مع بعض الفطير المشلتت او فطير الافران على الطاسه. لو انتي بقى الفرن عندك مش مش حامي، ناره مش حاميه او بيوطى منك. وطبعا بقى فطير مشلتت يعني شويه جبنه قديمه بالزبادي كده، وبالزبادي وبالطحينه وبالطماطم، يعني شويه جبنه قديمه متدلعه. وهنحط جنبها كمان شويه عسل وطحينه كده، ادي عسل، وهننزل عليه بالطحينه. والطحينه دي يا جماعه معموله بيتي، هتلاقوها برضو على القناه. استنى هتيجي دلوقتي، بصوا الطحينه دي يعني معموله في البيت، هتلاقوها على القناه. انا على طول بعمل كميه كده وبسيبها عندي. يعني عايزه اقول لكم الطحينه دي معموله من رمضان، بس خلاص بقى دول كانوا اخر حبه. يعني بصوا متخيلين، بصوا قعدت معايا قد ايه، ودول كانوا اخر حبه. لا هي ناشفه ولا ماسكه في نفسها ولا مجمده كده زي الطحينه اللي بنجيبها من بره. تعالوا بقى كده، جبنا حضرنا خلاص ايه الحاجات اللي مع الفطير. تعالوا بقى نفتح العجين الفطيره بقى. بصوا مورقه ازاي، التوريقه بتاعتها رفيعه، لان احنا فردنا كل طبقه عجينه فردناها حلو قوي ورفعناها حلو قوي. فبصوا التوريقه حاجه كده رهيبه. اتمنى بقى فيديو النهارده يكون عجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب للقناه.